نستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا محمدًا محمد عبده ورسوله إنكم شكوتم جذب دياركم واستغفر المطر عن أبان الزمانة عنكم وقد أمر الله أن تدعوه وعدكم أن يستجيب لكم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لا إله إلا الله يفعل ما يريد الله أنت الله لا إله إلا أنت تفعل ما يريد الله أنت لا إله إلا أنت الغني ونحن الفقراء أنزل علينا الغيث وجعل ما أنزلت علينا قوة وبلاغا إلى حين الله أسقنا غيثا مريعا مطبعا عادلا غير رائس نافعا غير ضار اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك واحيي بلادك الميتة اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريعا نافعا غير ضادٍ عاجلا غير اجل اللهم صبيا نافعا اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريعا قض عاجلا معادلا عذابَ قد صحا دائما اللهم اسق غيثا ولا تجعلنا من القانطين اللهم ان في بلاد العباد والبهائم والخلائق من البلاء والجهد والظن كما لا يَشُهُدَ الا الله انت الله لنا زَرَعَ وأدرنا النار زرعا واسكن من بركات السماء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الدعاء إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان سيدنا مولانا محمد عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا زين ومن يطع ومن يعصينا فانه لا يضل نفسه ولا يضر الله شيئا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين